Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de français. Négocier le projet, élaborer un journal scolaire. Négocier oralement le projet. Oral projet. Négocier le projet, élaborer un journal scolaire. تفاوض على مشروع تطوير مجلة مدرسية. أعيد négocier le projet. تفاوض على مشروع élaborer un journal scolaire. تطوير مجلة مدرسية. هذا الموضوع اللي غادي تناقشوه ان شاء الله تعالى غيكون يعني شفويا اورالمون. هذا البروجي غادي تناقشوا فيه. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Sujet. Votre classe de français prévoit l'élaboration d'un journal scolaire. Vous en négociez la forme, la vocation et les contenus. قسمكم للغة الفرنسية يعمل على إنجاز مجلة مدرسية. تناقشتم وتفاوضتم حول شكل والعمل والمحتوى يعني على هذه المجلة المدرسية. هذا هو السوجي، هذا هو الموضوع. Petit A, je lis le sujet. أقرأ الموضوع. Petit B, je dégage la tâche à effectuer. أستخرج الخطوات المراد إنجازها. Objet de la négociation. موضوع التفاوض يعني الموضوع اللي غادي تهضروا عليه ولا غادي تحاوروا عليه. Proposition. الاقتراحات اللي غادي تقدروا تدرجوا في هذا الموضوع هذا. La forme. يعني الموضوع غتفاوضوا على حسب الشكل ولا العمل ولا المحتوى يعني لا فورم لا فوكاسيون لي كونتوني. بروبوزيسيون الاقتراحات اللي غتقترحوا في هذا الموضوع هذا اللي غتكونوا تتكلموا عليه. فورما دي بابيي على حسب الشكل ديال الورق اللي غادي تخدموا عليه. نومبر دي باج شحال من صفحه. فيرسيون نيميريك النسخه الرقميه او بابيي ولا الورق. جينيراليست اختصاصي. تيماتيك موضوعي. روبريك يعني تيكون عنده واحد العنوان. ارتيكل عنده واحد البوند. ايماج تنديروا فيه حتى كذلك صوره. تيسي je sélectionne les ressources à mobiliser pour effectuer la tâche demandée يعني نأطر الموارد المراد تعبئتها من أجل إنجاز الخطوة المطلوبة. 2. Bilan de la négociation. Pour négocier un projet, je dois mobiliser les ressources suivantes. من أجل التفاوض على مشروع لابد من تعبئة الموارد التالية. هاد الموارد اللي تنتكلموا عليها هما هذا. savoir faire, savoir être. savoir يعني المعرفة. savoir faire يعني الخبرة بمعنى الخبرة. savoir être يعني العلم كيفاش نعرفوا شي حاجة كيفاش غادي نعملوا ليها. savoir la structure de la une غادي ننزلها لكم يعني كيفاش تكون هاد لا ستركتور دو لا اون. لي كومبوزونت دو لا اون المكونات ديال لا اون ديجا قريناهم كاملين غادي نعاود ننزلهم لكم. لو ليكسيك ريلاتيف على لا اون يعني المعجم النسبي اللي تنستخدمو ولا تنستعملو في هاد لا اون هادي. savoir faire غادي ننتقلوا ليها. utiliser les expressions appropriées pour exprimer un choix يعني استعمال عبارات خاصة لإبداء الرأي pour exprimer un choix. justifier mon choix يعني تعليل الاختيار ولا تعليل الرأي ديالي. intervenir d'une manière pertinente يعني التدخل بطريقة لها صلة. intervenir quand on me permet de prendre la parole يعني التدخل كذلك في الوقت اللي كنت تعطينا الدور ولا جاتنا الوقت اللي خصنا نتكلموا فيه. écouter attentivement mes camarades الإنصات يعني بعناية لرفاقي. savoir être avoir une attitude objective vis-à-vis de propositions de mes camarades. لدي موقف موضوعي فيما يتعلق بمقترحات رفاقي. être poli يعني نكون محترم. être poli. je m'exerce. A. Je réfléchis. B. J'ordonne mes idées. C. Je fais attention aux ressources à mobiliser. D. Je négocie la conception de projets avec mes camarades. E. Je fais des propositions et je les justifie. F. J'élabore un cahier de charge de notre journal scolaire en me servant des propositions retenues. Je réfléchis. أفكر. أرتب الأفكار ديالي. أنتبه للموارد المراد تعبئتها. أتفاوض حول تصميم الموضوع مع رفاقي. أقدم مقترحات وأبررها. أضع مواصفات لصحيفة مدرستنا باستخدام اقتراحات المسجلة أو المدونة. أعيد
يعني اول حاجه خصني نفكر في الموضوع وترتب الافكار ديالي من بعد، انتبه للموارد المراد تعبئتها، يعني لهذاك الشيء اللي غادي نمشي ننزل خصني ننتبه ليه. أتفاوض حول تصميم الموضوع مع رفاقي، يعني تفاوض التناقش حول هذاك الموضوع اللي بغيتو تكتبوا عليه. أقدم مقترحات وأبررها، تنعطي دلائل وتنعطي مقترحات وتنعطي تبريرات علاش قلتها. أضع مواصفات لصحيفة مدرستنا باستخدام الاقتراحات المسجله، يعني ديجا سجلت واحد المقترحات وعطيتهم وبررتهم، غادي نوضع واحد المواصفات للصحيفه ديال المدرسه ديالنا باستخدام هادوك الاقتراحات اللي سبق لي وعطيتهم وبررتهم. je m'évalue, je suis capable de، انا قادر على، يعني قادر علاش، je suis capable de négocier la forme, négocier la vocation, négocier les contenus, sélectionner les ressources appropriées, faire des propositions adéquates. يعني تلميذ يوصل هنا في هذا الجدول هذا تيقول انا وليت قادر انني نتفاوض على نموذج، نتفاوض على عمل، نتفاوض على المحتوى. يعني شنو نتفاوض؟ نتناقش ونتفاوض على واحد النموذج، على واحد العمل، على واحد المحتوى. وكذلك صرت قادرا على تحديد الموارد المناسبه، واصبحت قادرا على تقديم المقترحات المناسبه. يعني الا كنتي قادر انك تنيغوسي لا فورم، تفاوض على نموذج، غتقول وي ولا نو. نيغوسي لا فوكاسيون، تفاوض على العمل او لا على واحد المهنه، تقول وي ولا نو. نيغوسي لي كونتوني، تناقش وتفاوض على محتوى، كذلك تجاوب بإيه ولا لا. سيليكسيوني لي ريسورس ابروبريي، تحدد الموارد المناسبه، كذلك هذا كل شيء تتعلق بالتلميذ والمكتسبات ديالو، واش وصلتي وليتي قادر انك تعمل بهاد النقاط هادو. فتيبقى لك انت واش غادي تجاوب وي ou bien non. Écrit. Concevoir une maquette de la une avec le titre du journal. تصميم موديل للصفحة الأولى من الجريدة مع إعطاء عنوان. يعني المطلوب منا هنايا أننا نصايبوا واحد لايون ونعطيو ليها عنوان. J'observe et je comprends. Sujet. En t'inspirant des unes étudiées, tu conçois une maquette de la une d'un journal scolaire avec un titre pertinent. هذه الجملة هذه يعني استلهم من الصفحات الأولى التي تم دراستها وصمم نموذج لمجلة مدرسية مع عنوان ذات صلة. يعني نشوفوا هذوك لي زون اللي قرينا ديجا ونستنبطوا منهم واحد نموذج لمجلة مدرسية ونعطيو لها واحد العنوان يكون عنده صلة بهذيك لايون اللي نزلنا. Je lis le sujet، يعني نقرا هذاك الموضوع. Je dégage la tâche à effectuer، نستخرج المهمة أو العمل الذي ينبغي علي القيام به. Je sélectionne les ressources appropriées à la réalisation de cette tâche، أحدد الموارد المناسبة لإنجاز هذه المهمة أو هذا العمل. Je retiens. Pour concevoir la maquette de la une, je dois prendre en compte les points suivants. La vocation du journal et le public cible. La forme, configuration du journal. Le nombre des rubriques, des articles et des images. Le public visé, l'emplacement de chaque article. يعني باش غادي نصايبوا واحد نموذج ديال واحد لايون الصفحه الاوليه ديال الجورنال، خصنا نتبعوا بعض المراحل. La vocation du journal et le public cible، يعني الفوكاسيون دو جورنال كيف ما سبق وشرحنا، يعني المهنه ديال هذا الجورنال ولا داك العمل ديال هذاك الجورنال. بيبليك فيزي هو الجمهور المشاهد، يعني ولا الجمهور المستهدف. لا فورم، الشكل، كونفيغوراسيون، ترتيب دو جورنال، يعني الشكل والترتيب، يعني هذا الجورنال هذا. لو نومبر دو ريبريك اي دي ارتيكل اي دي ايماج، بالنسبه لو نومبر عدد ديال العناوين والبنود وكذلك الصور. لو بوبليك فيزي، يعني الجمهور المشاهد ولا الجمهور المستهدف. لومبلاسمون دو شاك ارتيكل، تموضع كل مقال. هادو هما النقاط اللي خصنا نهتموا بهم باش نزو واحد يعني نموذج ديال لايون، واحد النموذج ديال الصفحه الاوليه من الجورنال. فالملخص ديال هذا الدرس هذا كيف ما وعدتكم هو هذا الجدول هذا التابلو اللي فيه غادي نوجدوا لي كومبوزون دو لا une, les définitions et l'emplacement de chaque composante.
اللي تتجبروها في جميع الصفحات اللي دزنا منها. فلي كومبوزونت عندنا بوندو، لا مانشيت، تريبيون، سو تريبيون كذلك، وعندنا الفونتر، وعندنا شوفال اي كذلك عندنا لو ريد شوسي. فغادي نبداو بدايه بوندو. شنو هو البوندو؟ Définition. La partie qui se trouve en haut de la page, elle attire l'attention du lecteur. هي ديك البارتي اللي تكون في الفوقي ديال لايون، وكذلك تأثير لينا المتلقي ولا داك المشاهد اللي تيشوف لنا داك الجورنال. لومبلاسمون، المكان اللي تتواجد فيه هاد البوندو، يعني en haut de la page، الفوقي ديال لا باج. غادي نشوفوا لا مونشيت. لا مونشيت شنو هي؟ لا مونشيت هي داك العنوان اللي مكتوب بالخط العريض. ديفينيسيون، elle se situe، يعني هذا فين تيكون؟ elle se situe en bas de la bandeau، يعني تيكون تحت من البوندو. on y trouve كذلك تنصب وحده le titre، l'adresse électronique، la date et le lieu de parution، le prix et le logo du journal. هادو كلهم هادو تنقدروا نصيبوهم يعني في الجنب ديال داك العنوان العريض. تنصيب وحده اما التيتر ولا لادريس ولا الكترونيك ولا لا دات او بيان lieu de parution ولا prix ou bien le logo du journal. المكان ديال هاد المونشيت فين تتكون؟ لومبلاسمون ديالها تتكون سو لو بوندو، يعني تحت من البوندو. باس غادي نشوفوا بالنسبه للتريبيون. التريبيون فين تتكون؟ التريبيون هي واحد ان غرو تيتر. هاد الغرو تيتر فين تيكون سو لا مونشيت، هو واحد العنوان كذلك مكتوب بخط عريض ولكن ماشي فحال لا مونشيت، تيكون قل من لا مونشيت اللي هو تيكون هو اصلا تحت من المونشيت. هذا هو تريبيون. فالامبلاسمون ديالو سو لا مونشيت، سميتو ننتقلوا كذلك للسو تريبيون. سو تريبيون هو ليفينمون لو بلو امبورطون. فين تيكون هاد سو تريبيون؟ تيكون تحت من لا مونشيت، يعني تيكون تحت من هذاك تريبيون. هاد سو تريبيون تيكون تحت من تريبيون، سو تريبيون. فغادي نشوفوا كذلك سو تريبيون ثاني اللي غنقدروا نصيبو. كاينه بارتي qui se situe dans le côté droit et à gauche de sous tribune et se situe au milieu. كاينين يعني هادوك لي سو تريبيون كاينين وحدين تيتواجدوا وحدين في اليمين وحدين في اليسار ديال سو لي تريبيون. كاينين هادو لي تريبيون وكاينين تحتهم سو تريبيون، وكاينين لومبلاسمون ديالهم فين تيتواجدوا. كاينين كوتي ا غوش اي ا دروات دو سو تريبيون، يعني في الجهه ديال اليمين والجهه ديال اليسار من لي سو تريبيون. هادو من جهه من تيكون عندنا واحد لايو اللي هي عامره بزاف وشامله بزاف، ف نقدروا نحصلوا على هاد تريبيون وسو تريبيون وسو تريبيون، يعني وحده تحت من وحده. وكاينين اللي مثلا حتى ما تلقاوش يعني سو تريبيون، تنصيبوا غير وحدين. فبلا ما نكثر عليكم باش ما نتلفكمش غادي ندوزو نشوفوا دابا وصلنا للفونتر. الفونتر كيف ما قلت لكم سبق وشرحت لكم وهي السونتر ديال لا باج، الوسط ديال لا باج، وتتكون دائما يعني تاخذنا واحد الحيز كبير من ديك لا باج، تاخذ مساحه كبيره وتكون هي في الوسط ديال لا باج. هذه هي الفونتر. وبالنسبه لومبلاسمون ديالها هي il occupe le centre ou le milieu de la page، تتموقع لينا في الوسط ديال الباج ديالنا ديال لا اون. بالنسبه للشوفال، بارتي كي سو سيتو اون با ا دروات، اللي تتكون في الاسفل وكذلك راها في اليمين. اون با ا دروات هذا هو لومبلاسمون ديالها فين تتكون. لو ريد شوسي، لو ريد شوسي بارتي سيتو اون با اللي تنصيبوها في الاسفل كاع. اون با ا غوش كذلك تنصيبوها في الاسفل وفي على اليمين. بالنسبه ديبي دارتيكل او بوبليسيتي، فهادو هما جميع لي كومبوزونس دو لا يون. وكذلك عطيتكم لي ديفينيسيون و لومبلاسمون دو شاك كومبوزونت. ف ملي تبغيو تشوفوا، ملي تكونوا تشوفوا في هاد لا فيديو وتبغيو تنقلوا ديروا بوز. لا بغيتو تاخذوا هاد لي زانفورماسيون بالنسبه لهاد التابلو اكزاكتومون اللي هو شامل وتيحتوي لكم على جل المفاهيم اللي خصكم تعرفوا في هذيك الصفحه ديال لايو، فما يمكن لك الا ان تضغط
على لا فيديو باش يعمل بوز، وكذلك تاخذ الوقت ديالك باش تنوطي هاد لي زانفورماسيون، حيت هي مهمه بزاف. الى هنا نكون وصلت الى نهايه الدروس حتى لاباج 15، وتوفيق تنتمنى لكم ان شاء الله تعالى. Avant de quitter la vidéo, n'oubliez pas, mes chers élèves, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine.